والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعين وتيفي، متابعين القالين، متابعين الأوفياء، مرحبا بكم وسهلا بلاد منين كنتوا وبلاد منين تواجدتم. نتمنى الفيديو يوصلكم وتعودوا في أحسن الأحوال والصحة والسلامة يا مولانا ونبيكم. واللي مسافر نتمنى له طريق السلامة، واللي مريض الله يشافينا ويشافيه يا مولانا ونبيكم. أول يوم جبت لكم جديد، بما أنه هذا فصل الشتاء والكحة دريكتي ياسرة موجودة، جبت لكم علاج لها، وهذه أول مرة على قناتي ونبيكم. وهذه الوصفة ما شاء الله مجربة عندي من زمن بعيد ما شاء الله، وقلت بما أنه أنا استفدت منها ما شاء الله ويستفاد منها عيالي وذا كان، قلت علاش ما نشاركها مع الإخوان والأخوات حتى هما إلا عاد عندهم حد يعاني من الكحة سوعات مزمنة والله جديدة عليه. هذه الوصفة ما شاء الله ما تخليها تبارك الله في الأيام الأولى ما شاء الله تعطيكم النتيجة، فتبارك الله يا مولانا. والوصفة التقليدية ما شاء الله وموجودة في كل دار وفي كل خيمة، وانتم دخلوا على الفيديو وشوفوا الوصفة شنو وتابعوا معي من البداية إلى النهاية. المهم لأن نعطي لكم المكونات، مكوناتها 3، ومن بعد نعطي لكم التطبيق. المكون الأول هو الذروة، يعني لودك، يعني ذروة الجمل. المكون الثاني هو الحرور اليابس كيف ما تلاحظوا، هذا النوع من الحرور الصغير ذاك الحار، اوكي ونبيكم. والمكون الثالث والاخير هو الشاي، التاي جاهز، ما هو رقيق وله قليظ وسط، اوكي ونبيكم. ولهنا بدا قدامكم كيف ما قلت لكم، ذكرت لكم المكونات اللي تتكون من هاي الوصفه، وبعدين لهنا نبداو في التطبيق. وعاقب ذاك اللي نعت لكم والله نقول لكم الوقت اللي تعمل فيه هذه الوصفه ونبيكم. اللي تقبضوا كاس قهوه للناس اللي تعدل تشرب لا القهوه ولا في هذا النوع من الكيسان، ولا تشربها تاي في هذا النوع من الكيسان، يقبضوا هذا النوع من الكيسان كاس القهوة. أما الناس البيضان يقبضوا كاس واخ، أوكي. لهنا نقبضوا نضيفوا ملعقة من لودك أو بما يسمى ذروة الجمل مذوبة، ولهنا نقبض القليل من الحرور الحار كيف ما تشوفوا قدامكم في الفيديو ونبيكم. هذا النص راني ماني اللي نديرو كامل، اللي ندير منه اللاشي. خليكم متبعين معايا الخطوات الله يخليكم باش تعرفوا كيف تتعاملوا مع هذه الوصفه ونبيكم. ما هذه الوصفه لا تستهونوا بها، راهي ما شاء الله ما شاء الله زينه تبارك الله. انا هي اللي دائما نعمل راسي ونعمل العيالي ونبيكم ما شاء الله تبارك الله زينه تبارك الله. وراه عاد لي شي دائما تبارك الله من زمن طويل ما شاء الله انا كنت نعملها. الحرور كيف ما قلت لكم قبضت منه لا ذاك القدر كيف ما تشوفوا في الكاس، اكتفيت بهذا القدر منه ونبيكم. ولهين التاي يعني الشاي لهي نقلبو من بين الكاس وبراد الين يستوى لي فيه السكر ونخرص نذوق. ضروري سابق لا ديروا التاي في الكاس خاصكم تقبضوا منه شويه تذوقوه، ياك ما هو قاسي يعني ياك ما هو مر والله ياك ما هو حلو والله ياك ما هو قليظ. كيف ما قلت لكم خاصو يعود رقيق، يعني يعود وسط وما يعود حلو وما يعود مر، فهمتوا به. اللي المريض الشخص اللي مريض بالكحة الحلاوة ما هي زينة فيه، تزيدوا في الكحة إلى عملها ونبيكم. مهم كيف ما تلاحظوا قدامكم لهنا قبض منه شوي ونروزو نذوقوا، ياك ما هو حلو والله ياك ما هو قاسي والله، فهمتوا يعني وسط يعود عفوا. وكيف ما تلاحظوا ليه نضيف الشاي على هذا المكونات الاثنين اللي ضفت الاولين، يعني ملعقه من لودك يعني ذروه جمل مذوبه وذاك القدر من الحرور. وكيف ما قلت لكم الله يخليكم خالقه ملاحظه نبقي نقولها لكم، ضروري الشاي يعود حامي، يعود حامي حتى ونبيكم التاي خاصو يعود حامي باش يقد يذوب لكم الذروه، يعني قصدي لودك. كيف ما تلاحظوا قدامكم ونبيكم في الفيديو، خليكم معايا.
وما شاء الله ما شاء الله تبارك الله هذه الوصفة ما شاء الله زينة، وأنا دائما نستعملها، هي اللي دائما نعمل للكحة، نعملها لراسي ونعملها لأفراد العائلة عندي. ولا تستهونوا بذي الوصفة. عفوا. والنبيكم راهي زينة تبارك الله، تصقل القاشوش، يعني الصدر إلى منين يعود فيه برد ولا باقي فيه برد ولا شي ذاك نبتو ما شاء الله هذه الوصفة تبارك الله ما تبقي فيه ما شاء الله دول البرد ما شاء الله، وزينة زينة لا تفوتكم ولا تستهونوا بها الإخوان والأخوات. إلا عاد عندكم حد مريض في العائلة ولا نتوما ولا شي ذاك نبتو عملوا هذه الوصفة، هذه مولي تبارك الله موجودة عندكم كاملين ما شاء الله وسهلة، مكوناتها ثلاثة وموجودة عندكم كاملين والنبيكم. المهم كيف ما قلت لكم انا دركت مازلت متواصله في التحريك لين يذوب لي لودك مع التاي هو والحرور، يا كل مكون يطلص مفعوله. والنبيكم خليكم معايا. واي حد فيكم ما فهم اي شيء في الفيديو، كيف ما عوضتكم دائما ودواما، اي حد فيكم ما فهمش في الفيديو يخلي لي تعليق في اسفل الفيديو، وان شاء الله نجيه بكل السرور ونشرح له ذاك اللي هو ما فهم. والنبيكم ولا تنساو الله يخليكم لي تبارطاجوا الفيديو باش تعمل فايده. والنبيكم ياك تعمل فايده ومولي تستفاد الناس الثانيه معانا اللي حتى هي تعود تعاني من الكحه وشي ذاك نبتو. هاي تبارك الله الوصفه ما هي عادي ما شاء الله، انا ماني اللي نجيب لكم واش مجربته مولي من زمن طويل تبارك الله وجاب فايدته ما شاء الله، وراني ليه نعملها قدامكم اياك بعد كاع تعودوا مطمنين ومستراحه اخلاقاتكم. انا ماني اللي نعدل شي ماهوشي اللي نعمله قدامكم بعد كاع. والنبيكم لين نشربها قدامكم ان شاء الله. خليكم معايا والنبيكم الإخوان والأخوات. كيف ما قلت لكم شوفوا خاصة تعود نبتة كيف ما تلاحظوا قدامكم. هي اللي تجيكم طعمتها ماكم اللي تقدوا تتحملوا طعمتها شي ذاك نبتو غير ما يمخسر الشيرة كاجي يتحمل وتوفي لين يتعالج والله. والنبيكم كيف ما تلاحظوا قدامكم ذوبت لودك والله الذروه والله ما عرفتوا واش تقولوا، احنا نقولوا لها لودك. المهم هي ذروه الجمل يا غير مو ذوبه. والنبيكم واي حد كيف ما قلت لكم عنده استفسار يخلي لي في اسفل الفيديو ذاك اللي هو ما فهم ان شاء الله ونجيو نفهمه. والنبيكم مرحبتي بكم وسهلا كاملين. كيف ما تلاحظوا راه تخلطت لي ذابت الذروه مع التاي ومع الحرور. والنبيكم كلهم طلص هذا مكونه. هاو المكونات الثلاثه كلهم خوضتهم كاملين سواوا مع بعض وطلصوا مكوناتهم الفيهم ولا طلصوا هاك الفيهم مهم. وانا لين نشربها قدامكم والنبيكم ياك تطمنوا. بسم الله. كيف ما تلاحظوا انا شربتها قدامكم ياك بعد قاعد تطمنوا كاملين. والنبيكم الله ان شاء الله يشافينا ويشافيكم. المهم وقت الاستعمال قلت لكم المكونات ودرت قدامكم التطبيق. الوقت الاستعمال شنو؟ هذه الوصفه اي حد فيكم اللي يعملها المريض خاصو يعملها له على الريق بكري ما فيها ضاق شي. مثلا لعتوا من الناس اللي تعدل لا ابريق واحد خاصكم تعدلوا ذا تاي رقيق، خاصو يعود رقيق ما يعود قاسي، يعود رقيق ما يعود حلو ما يعود قاسي. اوكي. ولعتوا اللي من الناس كيف ما قلت لكم بدايه الفيديو اللي كيف نحن نعدلوا 4 براريد و3 وذاك النوع تعدلوه له في براد الوسطاني. البراد الوسطاني يعني البراد الثاني، تخلوا البراد الاول والبراد الثاني تعدلوا له هذه الوصفه ويعود على الريق. الله يخليكم ركزوا معايا.
الوقت اللي تعملوه للمريض تعملوه له على الريق. هذه الوصفه يا غير كيف ما قلت لكم اتاي خاصو يعود رقيق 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 وني بكم. وراي تبارك الله ما تخلي البراد اللي تعود في القاشوش وموجعة هذا الرقبة من تعود توجع من كثرة الكحة ما شاء الله ما تخليها تبارك الله ما شاء الله يا مولانا فهمتوا. ولكن الله يخليكم نعاود لكم مرة ثانية اتاي خاص يعود رقيق ما يعود قاسي ولا يعود حلو. اوكي وعود البراد الثاني. احنا بعد قاع البيضان يعود البراد الثاني. اما الناس الثاني اللي تعدل لا براد واحد خاصكم الله يخليكم ركزوا معايا تعدلوا براد رقيق ما تعود ورقته ياسره. وكيف ما قلت لكم الحرور راه مو ذاك الحرور الكبير اللي كل يقول لك نقبض ذاك الحرور الكبير بدي اقبضوا هذا النوع من الحرور الرقيق الصقير وزين عندي قاع زين الشي عود يابس وني بكم. وتعملوا الطريقه كيف ما قلت لكم في الفيديو وني بكم وتتبعوا الخطوات اياك تنفعكم الوصفه وني بكم. خالقين وحدين ما يتبعوا الخطوات ويقولوا هذه ما رينا لها وهذه ما كذا هذا ما كذا. ثم من تتبعوا الخطوات حسب اللي مذكوره في الفيديو حسب اللي معدله قدامكم ان شاء الله واللي تراو فايدتها كيف انا ما جبرتها وني بكم كاملين. ولا تنسوا الله يخليكم تبارطاجوا الفيديو كيف ما قلت لكم باش تعمل فايده في سبيل الله ونبيكم. وراني نشكركم كاملين جزيل الشكر على متابعتكم لي. يسوى نتوما ذوك اللي جيتوني جدد ويسوى ذوك اللي دائما معايا قدام نقول لكم يا مرحبتي بكم وسهلا. ونشكركم جزيل الشكر كاملين. يسوى اللي معايا في البلد ويسوى اللي ما هم معايا هنا تياها نقدم لكم تحياتي الخاصه والخالصه كاملين ونبيكم. وراه قار فيا ذاك الدعم اللي تعدلوا لي قار فيا حتى وزين عندي وني بكم ومشكورين وني بكم كاملين. المهم كان هذا هو الفيديو اللي جايتكم به اليوم. نتمنى انكم تجربوا الوصفه وانتظروني في الفيديوهات المقبله بعون الله تعالى. وودعتكم المولانا مهباس.